السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا صباح الفل، صباح معطر بذكر الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. الفيديو بتاعنا النهارده عند الفراخ الساسو والبيضة. النهارده الفيديو بتاعنا جميل جدا، هتستفادي منه تطلع منه معلومة كويسة جدا. بس حباك اول حاجة اشترك في القناة وتعملي لايك وصلي على حبيب سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. الفراخ دي عمر 8 ايام بس، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. الفراخ حلوه جدا ونشيطه وحيويه، والحمد لله ما عنديش اي فراخ كسلانه خالص. اهي قدامكم بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. الفراخ نشيطه وحيويه. هننزل وصفه مهمه جدا للكتاكيت على عمر 8 ايام. هي بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن بقتش كتاكيت، بقت فراخ طبعا. هننزل وصفه في الميه ووصفه على العلف. والمفروض اليومين دول نشتغل على وصفات تحويل الاوزان وفتح شهية، عشان الفراخ دي تكبر معانا بسرعة جدا وتشيل معانا وزن عالي جدا فترة قصيرة. بصوا بقى عشان نبقى متفقين، مش كل يوم لازم ننزل وصفة للكتاكيت. المفروض يوم ورا يوم، يوم ننزل وصفة واليوم التاني مننزلش اي حاجة. يعني المفروض يوم ورا يوم، عشان كتر الوصفات للكتاكيت ممكن يتعبوا معاكي. خلينا متفقين. تعالى اقول لكم ايه فوائد الوصفه بتاعت النهارده. اول حاجه بتحول معاك الاوزان سريعا جدا. هيبقى عندك الفراخ مش عمر يوم واحد، لا عمرها بيومين وثلاثه. هتلاقي عندك الفراخ تكبر معاك بسرعه جدا. الوصفه دي ممكن تستخدميها يوم ورا يوم، او مرتين في الاسبوع، او 3 ايام في الاسبوع. فوائد الوصفه دي ايه بقى؟ تشتغل معاك اقوى فتح شهيه، بتحول معاك الاوزان، ضد سموم طبيعي جدا، تقتل اي فيروسات وميكروب، تشتغل معاك مضاد سموم، وبتقتل اي بكتيريا، وكمان بتكون من جهاز المناعة. كمان الوصفة بتاعت النهاردة فيها ريحة حلوة جدا، بتمنع اي حشرات بتيجي جسم الطيور وبتوقف الاسهال. الوصفة بتاعت النهاردة من اجمل الوصفات اللي انا بحبها، بتحول الاوزان سريعا جدا. والله العظيم الوصفة دي من اجمل الوصفات اللي انا بحبها في تحويل الاوزان. يعني بتحول معاك الاوزان سريعا جدا، وفتح شهية قوي جدا، وكمان بتنشط النمو بتاع الفراخ. الوصفة دي بجميع انواع الطيور، حمام، بط، وز، فراخ بيضة، فراخ ساسو، والرومي كمان حلو جدا. لو عندك اي نوع طيور الشهية بتاعتها مقفولة مش شايلة معاك اوزان وخفيفة جدا، يبقى لازم تستخدمي الوصفة دي مرتين في الاسبوع، او يوم ورا يوم، او 3 ايام في الاسبوع. والله العظيم جربي الوصفة دي وانت نفسك هتلاقيلي جامد جدا. بتسجل وزن الطيور حلو جدا، وبتخلي عندك الفراخ تكبر معاك بسرعة جدا. والوصفة بتاعت النهاردة بتنشط معاك البكتيريا النافعة، وبتقتل معاك البكتيريا الضارة. معلش بقى صدعتكم جامد جدا وطولت معاكم الفيديو. تعالوا بقى ندخل على الوصفة بتاعت النهاردة. وكمان بتعالج الجهاز التنفسي، وبتقتل معاك البكتيريا، وبتعالج الامراض اللي في الامعاء، وبتوقف اي نوع اسهال. تعالوا اول حاجه اقول لكم على الوصفه هنحطها على العلف. اول حاجه معايا معلقتين عسل نحل، لو مش متوفر عندك عسل نحل ممكن عسل اسود. تاني حاجه معايا 3 معالق كبار حلبة حصى، لو ما عندكش حلبة حصى ممكن حلبة مطحونه. ومعانا كيس خميره فوريه. ونقلب بقى العلف كويس جدا، اللي هي والخميره والعسل والحلبة، نقلبهم جامد جدا مع بعض. وتعالى اقول لكم على الوصفه اللي نحطها في الميه. معايا كوبايه حلبة مغليه، السقايه دي فيها 2 لتر ميه، عليهم كوبايه حلبة مغليه. السقايه بتاعت الميه رفعتها عن الارض شويه، وكمان علافات الاكل رفعتهم من الارض شويه. الخلطه اللي عملناها على العلف بسم الله ما شاء الله اديتها لهم دلوقتي، وبسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن
ادي الفراخ بتاكل كويس جدا وبتشرب، بسم الله ما شاء الله. ولو عجبكم الفيديو متنسوش باللايك والاشتراك، وشجعوني كل يوم انزلكم فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.